شغل شهور يضيع بضغطة زر واحدة؟ شغالين على مشروع ضخم وعملاق ويحتاج جهد أكثر من شخص واحد علشان ننجزه بأحسن صورة وأفضل جودة، وبالتأكيد دام المشروع يضم أكثر من شخص فالأمور الإدارية والتنظيمية مهمة جدا عشان تنظيم العمل يكون أسهل وأسرع حق المشروع. فمن كذي تحتاج تشوف هيكلة معينة حق المشروع عشان يكون العمل أكثر احترافية. لو ما كان في عندنا هيكلة إدارية قوية شنو ممكن يصير؟ الاحتمالية الأولية يخلص المشروع بالصورة المطلوبة لكن بصعوبة جدا، هذه إذا الله وفقك من الأساس. الاحتمالية الثانية يخلص المشروع لكن مو بالصورة المطلوبة، وهذه الوارد. أما بالنسبة حق الاحتمالية الثالثة والأخيرة يفشل المشروع بشكل كامل، وهذه مصير معظم المشاريع اللي ما تترتب من البداية. ترى حتى في البرمجة نحتاج حق هاي الأمور واللي بدورها تساعد على بناء البرامج والمشاريع البرمجية بشكل احترافي حتى لو كان المشروع موزع على أكثر من شخص. هذه بعض الطرق اللي كانوا يستعملونها من قبل المبرمجين على أساس أنهم يشتغلون على بعض المشاريع بشكل مشترك. الطريقة الأولية إرسال الكود بالإيميل، وهو شيء جدا بدائي وممكن يكون في مشاكل وخربطه بسبب الكوبي والبيست، وهو بعد مضحك مبكي صراحة في نفس الوقت. والشيء الثاني اللي هو الشطار كانوا يستعملون الشير فولدرز على نفس الشبكة أو يستعملون الفي بي ان مثلا، وهذه هو الحال اللي كان يصير في الشركات. من كذي شركات تحب وايد هاي الخيار. علشان يشتغل ذي الموضوع تحتاج تكون على نفس الشبكة، ومن الوارد انك بتواجه مشاكل خصوصا اذا عدلت ملف وسيفت شغلك وكان رفيجك اوريدي فاتح الملف في نفس الوقت وحط تعديلاته وسيف شغله عقب شغلك. يعني راحت عليك وراحت على شغلك وراحت على التعديلات اللي تعبت عليها وسويتها. الحل الثالث الفنان منهم كان يستعمل شغلات الموجودة على الكلاود مثل جوجل درايف مثل دروب بوكس، وهذه الشغلة مشكلتها انها تتطلب ان انت تكون شابك على الانترنت، فلو ما كان عندك الانترنت ما في فايدة. فتخيل وياي انك انت اوريدي مبرمج، اوريدي كتابة الكود ترى ما هي سهلة، فيها تصليح الباجز وسكيورتي ايشوز، يبي لها مزاج. فلما تشتغل مع مبرمج ثاني احتمالية الخطأ بتتضخم وبتصير اكبر واكبر واكبر. مو المفروض هاي الشغلات كلها لازم تكون موجودة في ادوات البرمجيات الحديثة؟ شنو رايك لو قلت لك ان في اداة اوريدي متوفرة وتحل لك كل هالمشاكل، وبالخصوص اذا انت كنت مبرمج؟ لينس تورفالدز مؤسس نظام اللينكس صمم أداة تنظم كل شيء يتعلق بالمشروع البرمجي من أمور إدارة الكود بين المبرمجين، واللي هي أداة يسمونها الجيت. صممها عشان يدير مشروع يسمونه اللينكس، اللي هو نظام تشغيل شغالين عليه فوق 4000 مبرمج. وللمعلومية مشروع اللينكس هو نظام تشغيل تحصلونه شايع في السيرفرات حتى في هواتفكم اللي تستعمل الأندرويد. فأداة الجيت تختصر عليك كل هالقصة عن طريق إنشاء شيء نسميه المستودع البرمجي أو بالإنجليزي يسمونه الريبوزيتوري، وهذا المستودع تصير فيه كل شيء من الكود وتفاصيل خاصة مثل مالة الكود والمعلومات الخاصة بالمشروع ومن يشتغل عليه ومن شغال على أي ملف، الأسطورة اللي قاعدة تتعدل، وحتى التاريخ مال المشروع سطر سطر قاعد يبين داخل الجيت. فبالتالي يسهل لك الموضوع ويخلي التنظيم وايد أفضل بين المبرمجين، بحيث ان انت تقدر تحفظ كل التعديلات اللي عندك صارت على المشروع وتقدر ترجع لها اي حزه، فما في شيء يضيع عليك. تاريخ المشروع تماما يبين لك شغلات مثل شنو صار بالضبط، حتى التاريخ والوقت التعديل نفسه بعد يبين لك. هاي الكلام ليش وايد حلو داخل الجيت؟ لان حتى ما تحتاج حق الانترنت بشكل متواصل، يعني بس تحتاجه اول مره تنزل هذا المستودع اللي تكلمنا عنه وما تحتاج الانترنت عقب دي، تقدر تشتغل بروحك حتى لو كنت على الطياره. فانا اتوقع لو هذه الاداه ما كانت موجوده في سنه 2022 فانا اتوقع ان حياتنا بتكون وايد اصعب من الكورونا. عرفتوا شلون؟